السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ازي حضرتك؟ يا ابني كيف حالكم؟ الحمد لله يا فندم، اتفضل. ولن مع الأحزاب الإسلامي حرام يا ولاد الاختصاص مع السياسة، سوف يسقط الدين أو سوف يسقط السياسة. لا يا ولاد، أخيرا بلدنا بقت قوية، ليه عايزين يضعفوها؟ الأحزاب الإسلامية سوف تضعف البلاد. أخيرا بتبص على البلاد من أعلى. الصوت اللي احمد موسى قال ان الصوت اللي معاه هو صوت الشيخ احمد المحلاوي. طيب انا معايا دلوقتي على التليفون الشيخ احمد المحلاوي. فضيلة الشيخ سلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله يا اخي الفاضل. والله انا عارف ان سهرنا حضرتك، بس بنعتذر لك جدا. لا تعتذر، اهلا بك. احنا عرضنا دلوقتي حلقة اتذاعت امبارح لاحمد موسى، نسب انه اللي بيكلمه صوت هو الشيخ احمد المحلاوي. فضيلتك قول لنا، هل حضرتك عملت مداخلة مع احمد موسى واتكلمت على حل الاحزاب، ولا ايه اللي حصل بالظبط؟ لعلك قارنت بين الصوتين، صوت الان وصوت من كان يدعي انه الشيخ المحلاوي. هل بينهما صلة؟ هو لا في الصوت ولا في الاسلوب. اختلاط الدين مع السياسة حرام. الدين فهو من صنع الله. ومعنا على التليفون حاليا فضيلة الشيخ العلامة الشيخ المحلاوي. السلام عليكم مولانا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم وبقناتكم وبالمجاهدين عندكم بل والمشاهدين لكم. أكرمكم الله وبارك فيكم. فضيلتك طبعا احنا عرضنا على السادة المشاهدين هذا الفيديو المفبرك لحضرتك وانت بتتكلم على الأحزاب الدينية وحرام شرعا خلط الدين بالسياسة. عايزين بس نأكد مرة أخرى سادة المشاهدين، هل هذا هو الشيخ المحلاوي اللي ظهر مع أحمد موسى؟ اولا يا اخي الفاضل، انا لا اعرف من هو احمد موسى حتى يكون لي به لقاء. نعم. اولا. ثانيا يعني الذين يعرفونني يعرفون صوتي. نعم. الصوت مختلف تمام الاختلاف. صح. في برنامج الزميل احمد موسى اللي بيقدمه على قناه صدى البلد، وهو عامل حوار في الحلقه بتاعت امبارح عن الاحزاب الدينيه. عامل حلقه عن الاحزاب الدينيه، وهل الاحزاب الدينيه تكمل ولا ما تكملش، وهو في حاجه اسمها احزاب دينيه ولا لا، وكذا وكذا، اللي هو الجدل المثار اليومين دول حوالين هذا الموضوع. ثم مره واحده احمد موسى قام قايل على الهوا انه معانا على التليفون دلوقتي فضيله الشيخ الكبير الشيخ احمد المحلاوي. ولمن لا يعلم من حضراتكم مين هو الشيخ احمد المحلاوي، مع ان المفروض تكونوا عارفينه لانه قامه كبيره، الشيخ احمد المحلاوي واحد من اهم شيوخنا في مصر، وتحديدا في مدينه الاسكندريه، وهو ايقونه الثوره في مدينه الاسكندريه. النقطه الاولى ملهاش علاقه بس باي حاجه كده، بس احمد موسى بقى يطلع من غير كرافته. انا بقول له يا ابو حميد بلاش التقليد ده. المهم القصه انه دخل الشيخ احمد المحلاوي زي ما انتوا سمعتوا كده واتكلم. وانا لما سمعت الفيديو امبارح، لان انا ما شفتش الحلقه طبعا، كنت على الهوا مع حضراتكم بالليل وانا بقلب في الفيديوهات، بقى شفت دخول احمد المحلاوي كذا، فقلت اسمع الشيخ المحلاوي قال ايه مع احمد موسى. وانا بسمع قلت بصراحه ما شكتش في الصوت، بس شكيت في الكلام. قلت الشيخ احمد المحلاوي اللي انا عارفه كويس وعارف مواقفه وافكاره واتجاهاته بيقول ان خلط الدين بالسياسه حرام؟ دي جديده لنج على مسامعي. وكمان يقول انه مع حل الاحزاب الدينيه فورا؟ لا، ده في حاجه غلط.